السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة. في حلقة اليوم سنقوم بمراجعة وتجربة آلة للحام صغيرة ومحمولة التي يسهل نقلها إلى أماكن العمل. إذن ابقوا معنا للتعرف على مواصفات هذه الماكينة وكذلك تجربتها. والآن لنبدأ بفتح العلبة. تجدون في محتويات العلبة أولا ماكينة اللحام نفسها ذات الحجم الصغير ماركة ZX7 250 وسنعود لها بعد قليل. ثانيا قطعتين معدنيتين للتوصيل السريع مع القطب الموجب والسالب. ثالثا قطعتين بلاستيكيتين عازلتين لتغليف قطعتين معدنيتين سابقتين وجزء من الكيبلات. رابعا دليل استعمال إنجليزي. خامسا بطاقة الضمان. أهم ما يميز هذه الماكينة هو حجمها الصغير، فيبلغ وزنها 1.6 كيلوغرام وتأتي بالأبعاد 20 على 8.5 على 12 سنتي بحجم كف اليد تقريبا. تأتي في الأمام بشاشة لعرض الأمبيراج أو شدة التيار وزر للتحكم فيه، وهو يتراوح بين 20 أمبير إلى 250 أمبير. ونجد كذلك في الأمام مكان تركيب كيبلات التلحيم القطب الموجب والسالب بالإضافة إلى فتحات التهوية. زر تشغيل الماكينة نجده خلف الماكينة بجانب كيبل التيار الكهربائي الذي يزود الآلة ب 220 فولت. تجدر الإشارة إلى أن هذه الماكينة تأتي بدون قابس كهربائي ويجب عليك توفيره، وهو متوفر محليا مثل هذا الذي بين أيدينا والذي سنركبه بعد قليل. كذلك هذه الماكينة لا تأتي بكيبلات اللحام التي توجد فيها الكماشات أو البنسات الكاثودات مثل هذه في الصورة، ويجب عليك توفيرها. هذه الماكينة أرسلت لي من طرف موقع بانجود، وسأترك لكم رابط الشراء في صندوق الوصف مع كوبون التخفيض. والآن ابقوا مع طريقة تركيب الكاثودات وفيشة الكهرباء.
والآن ابقوا مع تجربة اللحام بهذه الماكينة. وهذا هو شكل اللحام، وكما تلاحظون الآلة تعمل بشكل جيد فرغم أنني مبتدئ وهذه أول مرة أستعمل آلة للحام، إلا أن النتائج كانت مرضية كما تلاحظون. ملاحظة: إذا كانت قطعة الحديد المراد لحمها أو لحامها صغيرة السمك استعمل شدة تيار صغيرة لكي لا تعمل ثقب في الحديد، وإذا كان الحديد سميك استعمل شدة تيار أكبر. إذا كان هذا كل شيء في هذه الحلقة، لا تنسوا دعمنا بالزر إعجاب وكذلك المشاركة في القناة. شكرا على المشاهدة وإلى اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله. السلام عليكم.